كيفاش نطور راسي في الفرونسي، شنو الحوايج اللي مهمين اللي خاص يكونوا في ان سي في بور تروفي ان ستاج بروميير اني سيكل دانجينيور، شنو هما لي فيليير اللي دابا طالعين في طوندونس، شنو هما لي دومين اللي مطلوبين كثر في السوفت شوب. دوينا على ليكسبيريونس ديالك في لي كلاس بريباراتوار. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم نهار جديد، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. سمحت ما حطيتش في الويكاند حيت كان عندي واحد المشكل في البيسي، داكشي باش ما قدرتش انا نحط في الويكاند وتعطل شي شويه على الفيديو. ونيت مع هذا الويكاند ان شاء الله يكون البكالوريا، دونك ما نحطش غالبا، ما حطش الفيديو، نخلي حتى الفيديو الجاي يكون حتى السيمانه اللي موراها. دونك قلت نهرسو شي شويه، نخليو حتى وسط السيمانه وعاد نحطو، وان شاء الله الناس البكالوريا الله يسهل عليكم، ما بقى لكم بزاف دوزو ان شاء الله وترتاحوا موراها. المهم ترتاحوا يعني ما تدخلوش كورس سوبيريور ان شاء الله. وان شاء الله راكم قريتوا بزاف ولا ضربتوا تماره العام كامل، الحاجه اللي ان شاء الله سيدي ربي راه ما يخيب لكمش، وان شاء الله دوزوا كلشي مزيان على خير وبخير وتجيبوا نقطه مزيانه وتفرحوا والديكم ان شاء الله. المهم كما عرفتوا، كما شفتوا في العنوان ديال الحلقه، كما شفتوا في المينياتور، كنت وعدتكم سورتو الناس ديال الانستغرام، الا بغيتو تتبعوا في الانستغرام اللين ديالي لتحت، ونخوت لكم الى وصلنا 3000 مشترك على القناه، غندير فيديو نحاول نجاوب فيه على اكثر الاسئله اللي كيوصلوني، خاصه في انستغرام ولا حتى في يوتيوب. شي اسئله اللي كيتعاودوا كنجاوب عليهم كل مره بنفس الطريقه تقريبا، يعني قلت علاش لا نجمعهم في واحد الفيديو ديال كيو ان اي ونجاوب فيهم. وهذا الشيء اللي داكشي كنت حطيت لكم في واحد البوبليكاسيون وسولتوني بزاف الاسئله، سواء في البوبليكاسيون سواء في يوتيوب سواء في فيسبوك. دونك انا دابا راني جبت معايا البيسي، ها هو حليته حدايا. المهم حاولت انني نجمع داك الاسئله اللي كيتعاودوا بزاف واللي يقدروا ينفعوكم يعني بصفه عامه تقريبا، وكنحاول نجاوب عليهم مجموعين. ما تنساوش حقا ديروا لنا سبسكرايب، ديروا لنا جيم في الفيديو وتبارطاجيو مع صحابكم باش هما يستافدوا ان شاء الله. وعلى بركه الله يلا نبداو الفيديو ديالنا. غادي بعض الاسئله من يوتيوب، بعض الاسئله من انستغرام اللي ندوزهم ان شاء الله في الحلقه ديالنا. نبداو باليوتيوب ان شاء الله. اول سؤال جانا من عند كريمه بو، اللي قالت لي بلي هي السلام خويا بدر، انا حاليا كنقرا في اليو تي وبغيت ندفع الانصاب الانسان الا تقبلت باذن الله، واش في نظرك شنو هو القرار اللي خصنا ناخذ؟ المهم الفكره اللي بغات تقول هي دابا هي في اليو تي وبغات تدفع بروميير في اليو تي ولا دوزيام اني، هي بروميير في اليو تي وبغات تدفع الانسان ولا الانسان بالباك ديالها اللي جايبه فيه 17 92 تبارك الله، وبغات تدفع الانسان والانسان تعاود دوز كونكور وتسمح داك العام اللي دوزت في اليو تي. واش في نظري شنو، واش تكمل في اليوستي القرايه ديالها وتعاود تدفع بالديوستي ديالها شي ايكول سوبيريور، ولا انها تدخل تعاود تسمح داك العام ولا جات الكونكور دانسان تمشي ليه؟ انا صراحه كنت بلاصتك اخت كريمه، كنت صراحه انني نفضل انني واخا نعاود صراحه الكونكور وندخل الانسان. علاش؟ حيت حاجه وحده، ان داك واخا تضيع عام ولكن او موان في الانسان كتضمن انك دوز 5 سنين ديالك مضمون، ماشي بحال يعني النجاح وسط العام ما كتكونش بداك الصعوبه باش انك ما تنجح في الدي تي، واش انك تقدر تقبلي ولا لا في واحد ليكول سوبيريور، ولا انك تضطر انك تمشي مثلا دير لي فيستي ولا شي حاجه اللي صراحه مع كامل الاحترام لي فيستي كيبقى دائما ماشي ايكول سوبيريور بحال لي زيكول الاخرين، حيت غالبا الدراري ديال الاستي تيكملوا مور ما كيشدوا ليسونس شحال كيكملوا الماستر في الاستي، هادو هما الاغلبيه. واخا صراحه النقطه ديالك مزيانه في الاستي في الاس ام، غير واش الترتيب الا كان عندك مزيان، الا كنتي الاولى مثلا في القسم شي حاجه ممكن انك تزعمي تبقاي في الاستي. ولكن انا كنت بلاصتك كنعاود ندوز الصراحه الكونكور ونحاول ندير لانسان وسيرتو يكون عندك ديجا دابا دي نوسيون دو باز في الانفورماتيك اللي غتعاونك في المستقبل. زعما هادشي اللي قريتي راه ماشي اي ضياع، غيكون فورماسيون بالنسبه ليك وواحد العام اللي ما ضيعتيش صراحه في حياتك. السؤال ديالنا الثاني جا عند يوسف علينا، كان زوينه اخويا تبارك توجه لنا الشباب، حيت للاسف من بين عده مشاكل ديال التعليم عندنا في المغرب كتلقى مشكل ديال التوجيه اللي هو واخا مشكل ياخذ لي مهم بزاف ما كنعرفوش موجه مزيان في الاخر ما كيكملش. انا بعدا كيعجبني المحتوى ديالك وبكل بساطه حتى القناه ديالك فيها بزاف ديال المشتركين، خاصك غير تلوح بزاف فيديوهات وخليك ديما مع التوجيه حيت راك غادي تعطي فيه بزاف. شكرا بزاف اخي يوسف على الكومونتير ديالك. والسؤال ديالك هو انا اخويا الله ينورك، ما كانش دوي لينا على ديك المدرسه اللي تحلات ديال العام، ديك المدرسه اللي تحلات ديال الكيمياء، حيت بغيت نقرا فيها وما عرفتش كيفاش. الو خويا يوسف، القضيه ديال ليكول ديال ايكول ناسيونال سوبيريور ديال الشيمي دو قنيطره ان اس سي كا، الوغ داك ليكول صراحه ما عليهاش بزاف ليزانفورماسيون، ما عنديش صراحه بزاف حيت يلاه تحلات جديده راك عارف ما كيكونوش بزاف المعلومات، ما كاينش لي بروموسيون اللي تخرجوا منها باش نعرفوا الدبلوم ديالها وفينا يخدم بزاف واش خدام واش داكشي، يعني
فهمتي مزال عليها بزاف ديال الحوايج اللي ما معروفينش. الحاجه اللي عارف هي انك تتخرج انجينيور ديتا يعني باك بلس 5، وزيد على هادشي انك كتقبل الناس ديال السيونس يعني سيونس مات اس في تي وسيونس فيزيك هما اللي كتقبلهم. وباش تخليها خاصك دوز واحد الكونكور اكري اللي فيه المات والفيزيك والشيمي والفرونسي. دونك كدوز هادو ومن بعد صراحه ما عرفتش السي ديالها ديال العام، ما حيت مازال ايكول جديده ما عليهاش بزاف ديال المعلومات بزاف، دونك ما نقدرش صراحه نزعم ونقول لك الدبلوم ديالها فين خدام وداكشي. غنخلي لكم في الديسكريبسيون واحد اللين تقدر تخليوه تلقى فيه. المهم اي واحد مهتم بالمدرسه تلقى فيه لي فيليا اللي كاين في المدرسه اللي يقدروا يعاونوك صراحه. هذا السيت مزيان بزاف. السؤال الرابع ديالنا جا من اباوت لايف. ميرسي بوكو على لي زيفور اللي كدير. ما كيستيون هي شنو الحوايج اللي مهمين اللي خاص يكونوا في ان سي في pour trouver un stage première année cycle d'ingénieur. Je suis étudiante à l'ENSAM. On n'a pas encore choisi la filière. المهم هي مازال في السيكل بريباراتوار ديال الانسان وباقا تهضر على السي في شنو خصو يكون فيه. هذه واحد النقطه صراحه اللي مهمه بزاف، سورتو الناس اللي تكونوا سوا مور بريبا دخلوا للسيكل دانجينيوري، سوا الناس اللي تقراو في دايرين الماستر ليسونس ديالهم كيتبغى تدفع ستاج باش دوزو في الصيف وما كتكونش عارف شنو تعمر السي في. انت مازال ما دوزتي حتى شي ستاج، اول مره يكون عندك تلقى السي في ما عارفش شنو دير فيه، كتقلب كتلقى السيفيات فيهم الاكسبيريونس بروفيسيونيل. الحاجه هنايا الحاجه اللي مهمه انك السي في ديالك تحاول انك تنظمو، حاول انك دير داكشي اللي قريتي. يعني ماشي مشكل دابا حيت انت كيكون ما عندكش اكسبيريونس بروفيسيونيل، دونك تحاول توضح داكشي اللي قريتي الحوايج على حسب انت مثلا باغي دير المانتينونس كتحاول دير لي نوسيون اللي مع المانتينونس في السي في ديالك كتحاول ديرهم على شكل ديال بوين اللي بحيث ان هذاك خونا اللي غتصيفط له يقدر اون فوا يشوف هذا كتمتي له شي مصطلح ولا شي حاجه اللي هو خدام عليه الحياه وتما يقدر يعيط لك. الحاجه الثانيه هو انك تقدر تحاول دير الا كنتي دخلتي شي اسوسياسيون، خدمتي مع شي كلوب، خدمتي مع شي جمعيه، شي حاجه شي تعاون، مزيان ديرهم كوم اكسبيريونس حيت هادو كيبينوا صراحه لواحد ريكروتور كيفاش انك نتايا ما عندكش مشكل انك تجمع مع الناس، ما عندكش مشكل تخدم اون ايكيب، وحاجه اللي مزيانه كتزعم شويه الناس. الحاجه الثالثه اللي هي الصراحه من هذا الشيء كامل، هاد الجهه خاصك تخدم عليها باش ما تكونش سبب باش انهم ما يعيطولكش، ولكن من واحد الناحيه اغلبيه ما تيكونوش لي زونتربريز قليلين تيبغاو ستاج دينيسياسيون في بعض سورتو لاندستري. دونك هنايا كتكون انك مضطر انك صراحه تحاول تقلب، تزيد دير كيما تنقولوا كتحاول تقلب على البيستون ديالك. ما كنقولش بيستون يعني تعيط شي واحد تيعرفك، مي مثلا واحد مثلا ما عندوش تعرف حتى شي واحد، كاين واحد البلاتفورم اللي سميتها لينكدين او لينكدين دايره بحال فيسبوك هي بروفيسيونيل، كتحط فيها كتدير فيها البروفيل ديالك وفيها الناس على الموند دومبلوا لينوفاسيون كلشي بروفيسيونيل. دونك تحاول تدخل تما، كتحاول تقلب على الشركات اللي في الدومين ديالك، تحاول تقلب على الشركات الدومين ديالك وتحاول تشوف الناس اللي خدامين تما وتكونتاكتيهم، كتبدا تهضر معاهم كتحاول تصيفط بزاف. بطبيعه الحال تكون داك المشكل مع الماركت كومونيكاسيون، ولكن تحاول تكونتاكتي بزاف الناس وفي الاخر ضروري يجاوبك شي واحد يقول لك ها مرحبا تقدر تجي دير عندنا ستاج في حاجه. هو يقدر يحط لك السي في، يقدر تهضر مع شي انجينيور، يقدر تهضر مع شي تكنيسيان، يقدر هو يحط لك السي في ولا يسول عليك واش كان محتاج شي حاجه، يقدر هو يهضر مع الار اش ولا شي حاجه اللي يعيطوا لك. يعني هاد الطريقه صراحه اللي مزيانه باش انك تدبر على ستاج، سورتو بالنسبه للبريمير اني اللي تيكون عندهم مشكل باش انهم يلقاو ستاج وهما مازال ما عندهمش اكسبيريونس قبل من داكشي اللي يديروا في السي في. خونا زياد كليبه ولا كليبه نسمع عليها ما نطقطش مزيان. السؤال ديالو هو كلي لو سالير دو لانجينيور دي مين دون لونتربريز. الوغ صراحه كنت ديجا هضرت عليها تقريبا، هضرت في كاع اللي كل ما كنقول شي فيديوهات تقريبا كنعطي واحد داك لا فورشات ديال لي سالير، ولكن المهم اون جينيرال كما قلت في الحلقه ديال جيني مينيرال راه كاين لي زانجينيور في الدومين ديال لي مين تكون الصالير ديالهم طالع شي شويه مقارنه مع لي زانجينيور الاخرين. ملي كنقول طالع ماشي زعما كاينه واحد يعني تخلص واحد الصالير محدد، مي كنقدر نعطيو داكشي تقريبا. يعني غالبا تيكونوا تيبداو داك 9000 درهم للفوق، ما بين 9000 حتى لداك 14000، في حين ان لي زانجينيور اخرين تقدر تلقاهم كيهبطوا حتى 7000 وهما طالعين. يعني كنعطي الاغلبيه كيكونوا مثلا لي زانجينيور في الاغلبيه ديالي فيها مينيموم توصل لواحد 7000 6500 والماكسيموم توصل لواحد 14000. جيني مينيرال اغلبيه تيكونوا الناس ديالها تيتخلصوا داك 9000 9500 حتى 14000، يعني حاجه بحال هكا تقريبا. هذا هو الفوشيت ديال الصالير ديال سي انجينيور. اخر سؤال عندنا من يوتيوب جاي من سليم جيهان اللي كتقول شكرا لك بزاف بالتوفيق، عافاك ممكن تهضر لينا على فينانس الانجينيوري ديسيزيونيل وي اكزاكتومون. صراحه مشيت نقلب في هذا الشيء، كنت بغيت انني نبدا ندير لكم حلقات ديال اجي تفهم
الشعبه ديالك اللي يكونوا متوجهين في الدومين ديال ليكونومي، لي فيليير اللي كاينين في الMSCG. مي صراحه ما لقيتش بلي انا عندي واحد المعلومات اللي كافيه نقدر انني نوصل لكم المعلومه بطريقه اللي مزيانه، وما نقدرش نعطيكم شي حاجه غلطه ولا شي حاجه. دونك بالتالي فكرت انني ما نحاولش ندير الفيديوهات في هذا الشيء، ولكن نحاول ان شاء الله نحاول نتلاقى مع الناس، نحاول زعما كاين نحاول ما امكن في القريب ان شاء الله نجيب لكم شي واحد سواء ولد الMSCG ولا بنت الMSCG ولا ليسكاير، ونديروا معاه فيديو اللي يحاول يجاوب لكم على كاع لي فيليا ديالكم والتساؤلات ديالكم في هذا الدومين ديال ليكونومي، باش حتى هكا الناس ليكونومي يستافدوا ان شاء الله معنا في القناه اكثر وتعرفوا حتى التوجهات الاخرين ابار لانجينيور. ودابا ملي سالينا مع يوتيوب غندوزو للاسئله ديال الانستغرام. السؤال ديالنا الاول في الانستغرام ديال ياسر زكي اللي قال لي ما كرهتش تدوي لينا على ليكسبيريونس ديالك في لي كلاس بريباراتوار. الوغ صراحه بما اني دوزت لي كلاس بريباراتوار ومرحل عذب الانسان عندي دي نوسيون زعما ديجا دوزت ليكسبيريونس بغيت نبارطاجيها معكم، مي صراحه تشدينا لمده طويله. دونك ان شاء الله كنوعدكم الحلقه الجايه ان شاء الله هي نديرها كامله مخصصه ليكسبيريونس اللي دوزتها في لي كلاس بريباراتوار، نحاول نهضر لكم على الايجابيات ديالها والسلبيات ديالها باش يكون صراحه حيت فيها ما يتقال. دونك غنخليها في الفيديو ان شاء الله الجاي ان شاء الله ونجاوبك عليها خويا زكريا ولا زكي خويا ياسر، نجاوبك عليها ان شاء الله خويا ياسر ونجاوبكم كاملين ان شاء الله باش تعرفوا لي كلاس بريباراتوار. دونك ندوزو للاسئله الاخرين. صراحه هاد الاسئله كانوا وصلوني في دي ميساج بريفي، دونك ما نذكرش السميات ديال الناس اللي صيفطوا لي، مي نحط لكم السكرين باش تعرفوا غير باش تشوفوا السؤال حتى نتوما، وحيت وصلوني في ميساج بريفي دونك ما عرفتش الناس واش صراحه باغيين يبارطاجيو يقولوا سميتهم ولا شي باغيين يضيعوا سميتهم ولا لا. دونك كنخلي لكم غير السكرين ديالهم، وهاد الاسئله كانوا تعاودوا لي بزاف دونك خليتهم وقلت نبارطاجيها معكم. اول سؤال: خويا انا دابا بروميير اني باك وبغيت ندير لانجينيوري دانفورماتيك في لا فرنسا وما عرفتش شنو ندير. الوغ صراحه القرايه في لا فرنسا المهم ما عنديش بزاف دي زانفورماسيون عليها حيت انا براسي ما عمري ما مشيت لتما. دونك كاين الحوايج اللي كنسمع حتى هنا، مي انطلاقا من داكشي اللي سمعت من الناس اللي كنعرف شي شويه، الحاجه اللي كنعرف انا ممكن تمشي ليها من الباك ديالك تخلي شي مثلا تدفع لي كلاس بريباراتوار تما ولا تدفع شي فاكولتي تما، ولكن انا الطريقه اللي كتبان لي صراحه مزيانه هو انك تدفع اترافير لا كلاس بريباراتوار، تحاول دير لي كلاس بريباراتوار منهم كاين بزاف ديال الطرق باش انك تمشي تكمل تما فرنسا. مور ملي كدير لي كلاس بريباراتوار بزاف لي كونكور اللي تقدر دوزهم، تحاول تقرا في لي كلاس بريباراتوار كدوز لي كونكور ديالك. كاين سي سي بي، كاين ليمين، كاين لي بون، كاين لي زو تروازا، كاين الاكس، كاين بزاف ديال لي زيكول اللي تقدر تدفع لهم اللي من لي كلاس بريباراتوار ديالك، وتقدر انك كاع ما تنجحش مثلا لا قدر الله في لي كلاس هنايا في المغرب، مي تجيب ايكول تما وتمشي تكمل قرايتك تما. الحاجه الثانيه اللي كتبان لي مزيانه هي انك تكمل في واحد ليكول اللي هنا في المغرب توصل حتى للسانكيام اني ومورها تدفع سواء بالدبلوم ديال الانجينيور ديالك سواء انك تمشي لشي ايكول اللي فيها دوبل ديبلوماسيون، يعني كيكونوا ليكول ثانيه واحد الكونفونسيون ولا واحد بارتناريا اللي مع دي زيكول اللي كاينين في فرنسا اللي كتقدر تمشي تما تكمل قرايتك، كتزيد كتعاود العام الرابع ديالك وكتقرا العام الخامس وكدوز يعني عامين تما وكتخرج بديبلوم اللي تقدر تخدم به في فرنسا تما مزيان مرتاح. السؤال ديالنا الثالث في انستغرام اللي هو كيفاش نطور راسي في الفرنسي حيت انا ناقص فيها ولكن نجحت في المواد العلميه، نصحني الله يعطيك الخير. الوغ صراحه هاد القضيه مزيانه بزاف وما نهضرش على الفرنسي، نهضر على اللغات بصفه عامه. الصراحه اللغات شي حاجه اللي مهمه بزاف صراحه مني وجبت كما كنقولوا بزاف ديال الناس فينا كنكونوا صغار ما كنكونوش عاطين ديك الاهميه للغه، كتكون المهم ما كتكونش مهتم بزاف. فاذا بها كتوصل لواحد السن وكتوصل سورتو ملي كتدخل المدارس العليا كتدخل لي فاكولتي كتعرف الاهميه ديال اللغه، وسورتو في لومبلوا ملي كتحس بالاهميه ديال اللغه شحال تقدر تنفعك وتكونوا عندها واحد العامل اللي يقدر ياثر لك في انك تخدم ولا انك فيديوهات بزاف اللي كيهضروا عليهم كيفاش انك تقدر تتعلم وديفلوبي اللغه ديالك. انا وجهه النظر ديالي كاينه صراحه واحد لابليكاسيون سميتها ديولينغو، تقدر تيليشارجيها في التليفون ديالك تقرا 10 دقائق ربع ساعه في النهار تقدر تعلم منها صراحه، سورتو الا كنتي في شي لغه يلا باغي تزعم عليها كما تنقولوا مثلا يلا باغي كتعلم ما كتعرفش عليها بزاف، هاد لابليكاسيون كتزعمك صراحه باش تتعلم ديك الحوايج الاولى، مي ما كافياش صراحه هي بوحدها باش انك ديفلوبي لا لونغ مزيان. كاينه حاجه ثانيه هي انك المهم باش تعرف واحد القضيه هو انك باش تولي تنطق واحد اللغه مزيان تولي تهضر بها مزيان خاصك تسمع مزيان، تسمع اللغه مزيان، تسمع اللغه بزاف المرات، وباش انك تعرف تكتب وتصيفط مثلا دي زيميل ولا تكتب كتابه عاديه باللغه خاصك تقرا مزيان، يعني باش ما يكونش عندك لي فوت وداكشي خاصك تقرا مزيان. دونك هنا بانت لكم اليدي
انك خاصك ولا بد تفرج. بحال مثلا فرونسي باغي تعلم فرونسي، نعطيو مثلا مثال، غتولي تابونا مثلا في دي شين اللي دي شين فرونسي، تمشي مثلا شي سوجي ولا شي دومين كيعجبك، ما عرفتش مثلا كره، مثلا واحد الدومين ديال الكره، تمشي تقلب مثلا على لي فيديو اللي كيشرحوا مثلا التاكتيك ديال الكره بالفرونسي، وتبقى تفرج فيهم وانت اصلا الحاجه كتعجبك، ودير سوسيتاج بالفرونسي، ما كاينش العربيه، دير سوسيتاج بالفرونسي، هما كيهضروا بالفرونسي، هكا تولي تفرج تسمع الفرونسي كيفاش تنطق، تشوف الكلمات اللي تيكتبوا، وتبدا تدخل لك مع المده تلقى راسك وليتي كتعرف تهضر بها شويه بلا ما تحس. وزيد على هادشي القرايه الكتوبه، القرايه الكتوبه مهمه بزاف. عارفين راسنا حنا المغاربه كنعكزوا اننا نقراو كتوبه، ولكن صراحه القرايه الكتوبه كيعاونوا بزاف باش انك ديفلوبي اللغه ديالك، وكيعاونوا بزاف صراحه باش انك تولي تعرف تكتب وتولي تعرف تعبر في واحد اللغه. حاجه واحده اخرى، انك الافلام السيريات هما مهمين. واخا زعما انت غتفرج شي حاجه، حتى مثلا كتلقى شي واحد تيتفرج في واحد اللهجه اللي بعيده، كيتفرج مثلا شي وحدين مثلا كيتفرجوا في كوريين ولا كيتفرجوا في تواركا، وكتلقاه كيولي كيعرف كلمات واحد اخرين بلا ما كيحسها، ماشي اللي مشى قراها ولا شي حاجه، راه غير من خلال ديك الافلام ولا المسلسلات اللي كيتفرج. حاجه مزيانه مثلا خاص تمشي تفرج مسلسلات امريكيه، ولكن سوتيتراج من الافضل يكون بالامريكي بالونجلي، هكا تقدر تتعلم بطريقه تتعلم بسرعه اكثر، احسن من ان العربيه، حيت ملي كتكون سوتيتراج بالعربيه الدماغ كنت بحال كطفي داكشي اللي كتسمع كتولي كتقرا. انا الغالبيه فينا كيولي كيقرا داكشي اللي مكتوب وما كيوليش يسمع بزاف الكلمات، دونك كتولي مهتم باش انك تعرف شنو تيدور في الفيلم، بينما باش انك تستافد دير شي سيطراج بلونجلي، السمع بالونجلي، وهكا تولي المره الاولى تقدر ما تبقاش تفهم والو، تعرفوا تولي تفهم الاحداث، ومن بعد مع المده تولي تشد ديك الساعه واحد الوقيته تلقى راسك وليتي كتفهم اش كيقولوا، ووليتي تفهم شنو كيتكتب بلا ما دير بوز بلا ما تقلب من الوالد. فهمت عنكم. السؤال ديالنا الرابع هو، عافاك انا هذا العام عندي سانكيام وباقا حيره شنو ندير في التوجه ديالي او الاختيار ديالي في التوجه. هذا السؤال صراحه اللي مهم بزاف، كيجيني بزاف، وهذا الشيء علاش كنت درت لكم عليه فيديو على كيفاش انك تختار التوجه ديالك، اللي غتلقاوه هنايا طلع لكم، ولا تلقاو ليا في الديسكريبسيون، اللي صراحه درت فيه على واحد الطريقه، واحد الاستراتيجيه اللي كتستعمل في لي زونتربريز، كتستعمل في كل ما هو علم النفس، وكل ما هو لاميليوراسيون ديال الذات، بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تفهم فيهم، تقدر كذلك تطبق في لا فيليير كيفاش تختار ديالها. غتمشيو تطبقوا تفرجوا في لا فيديو، راه فيه الشرح كلشي، ومن تما كتقدر تختار الشعبه ديالك. واحد اخر عندنا في انستغرام اللي هما شنو هما لي فيليير اللي دابا طالعين في طوندونس، شنو هما لي دومين اللي مطلوبين اكثر في السوق الشغل. صراحه هذا السؤال انا ما نقدرش نجاوب عليه مزيان 100%، حيت ما عنديش اكسبيريونس في الدومين ديال الطرافاي كبيره بزاف باش تخولني نقدر نجاوب عليها، ولكن نعطي بوين دو في في هذه القضيه. يعني هادشي تيبقى وجهه نظر ديالي الشخصيه، ماشي شي حاجه اللي مبنيه على شي مصادر ولا مبنيه على شي حوايج اللي موثوقه 100%. لاحظت بان الحوايج اللي يقدروا يتطوروا والدومينات اللي يقدروا يديفلوباو هما الحوايج اللي يكونوا متعلقه بالالكترونيك، يكونوا متعلقه بالديجيتاليزاسيون، بمعنى اننا نحاولوا ما امكن اننا نخليو الحوايج يوليو كيفاش الحوايج اللي يقدروا يخدموا ا ديستانس، الحوايج اللي يقدروا يخدموهم بلا ما انك تقاس فيهم. يعني اي حاجه الكترونيك مثلا، لي روبيني مثلا اللي تيخدموا بلا ما كتبرك عليهم، كيخدموا بالديتيكتور ديال اليد، الحوايج اللي ولاو اصلا قضيه اصلا كذلك ديال لي زابليكاسيون لي فريزون، الحوايج اللي ولاو دلوقتي تمشاو خاصه مور هاد لافاز، مور هاد الازمه اللي دازت، هما اللي يوليو غالبا مطلوبين سوق الشغل. خاص الحوايج اللي ما يكونش فيهم كونتاكت هيومان، الحوايج روبوتيك، لانفورماسيون اندستريال، هادو هما اللي حاليا كيبانوا ليا يكونوا في الطوندونس ديال الخدمه. هادشي ما كيعنيش بانك الا درتيهم دابا راه كتلقى خدمه 100%، سورتو الا كنتي مثلا في الباك ولا في السيزيام ولا في السانكيام، راه ما تقدرش تولي مثلا انجينيور، خاصك 5 سنين و5 سنين ولا 7 سنين. مثلا كنت في السانكيام راه يقدر تبدل بزاف ديال الحوايج في الخدمه، يقدر في داك 5 سنين تساتيورا داك المارشي ولاو حوايج بزاف، ويكون واحد الدومين واحد اخر اللي خدام فيه. دونك هادشي دائما ملي كنقول واحد الفيليا اللي دابا خدامه، غتكون دابا انت في كاتريام اني ديالك ولا سانكيام اني وتخرج انجينيور، وي مهم ديالك مهمه هاد القضيه انك تورينتا فيها، تبدا تقلب فيها، ولكن ما حدك مازال بعيد. مزيان تفكر فيها وديرها في بالك، ولكن ما تعولش عليها بانك الا درتيها راك غتخدم 100%، زعما راه مضمونه راه داك الدومين مطلوب. اخر سؤال ديالنا هو، سلام خويا، بغيت نسولك، ملي جبتي ديك لي زانفورماسيون على الشعبه ديال الهندسه، بغيت نقلب على جينيرال ريزو مي ملقيتش عليها بزاف. صراحه انا كاين بزاف لي فيليار اللي درت عليهم فيديوهات، وما كنتش عارف عليهم صراحه قبل ما نوجد باش انا ندير الفيديو.
يعني حتى انا براسي كنمشي تنقلب وكنحاول نجمع داكشي ونعطيه لكم في فيديو. دونك انا الطريقه اللي كندير صراحه، اول حاجه كنمشي الا كنت عارف شي ايكول ديجا كتقرا في ديك الكليه، كنمشي ندخل السيت ديال ليكول. اي سيت ديال ليكول كتلقى فيه، يعني هذه الطريقه الاولى، كتمشي لي سيت ديال لي زيكول، كتمشي لواحد البارتي سميتها فورماسيون، كتلقى فورماسيون انيسيال، كتلقى فيها لي فيليير، كتقدر تعرف لي فيليير اللي كاينين في لي زيكول. وتيكون ضروري في كل تيكون ضروري في لي سيت واحد الشرح صغيور فيه 3 سطور ولا 4، تيكون عربي فرونسي كيشرح لا ديك لا فيليير. تقدر دير له جوجل تراديكسيون وتفهم شنو تيقولوا، ولا تحاول تفهم داكشي حيت الفرونسي ماشي بالونجلي بحال ساهل. الحاجه الثانيه هي انك كاين دي سيت صراحه اللي فيهم تهضروا على لورينتاسيون، كاين بحال قرايتي، واحد السيت صراحه اللي مزيان اللي كنلقى فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون على لي زيكول. غنخلي لكم في الديسكريبسيون تقدروا تستافدوا منه، ماشي بيبليسيتي ولا شي حاجه، مي صراحه انا كنستافد منه. دونك هو من تقريبا كنجيب بزاف ديال لي زانفورماسيون كنحاول نصيفط لكم. الحاجه الثالثه كاين لي باج فيسبوك، تقدروا مثلا تمشيو الموجه، كاين باج ديال الموجه صراحه اللي زوينه وكيعطي فيها بزاف ديال زانفورماسيون اللي على التوجيه، على بزاف ديال زانفورماسيون على لي كونكور اللي كاينين. صراحه باج اللي زوين تقدروا تستافدوا منها، نخليها لكم حتى هي في الديسكريبسيون. الحاجه الرابعه هي انني مثلا كنمشي واحد لافيليا، كنطابي مثلا السميه ديال لافيليا، كيطلع ليا شي مو ولا شي مو تكنيك ما فهمتوش، كنقدر نمشي نكوبيه ونكوليه في يوتيوب ونحاول نشوف شنو يخرج ليا. وكتحاول تفرج في يوتيوب حيت الحوايج اللي تكون ما كتفهمهاش بلا دي مو تكنيك تقدر تفهمها بالتصاور، تقدر تفهمها بشنو تيطرا، او موان كتكون عندك واحد الصوره. مثلا الحاجه الاخيره بغيت نقول لكم، تسمحوا لي بزاف صراحه الناس اللي ما قدرتش ندوز دي كيسيون ديالهم، حيت راه وصلوني بزاف ديال الاسئله ديالكم لا في انستغرام لا في يوتيوب، كنحاول نجاوب على الماكسيموم اللي تنقدر عليه، وكنحاول نعطي المعلومات اللي كنعرف. ما قدرتش اني ندوز كاع الاسئله حنايا حيت تنصدقوا في فيديو ديال 30 دقيقه ولا شي حاجه، ديجا هذا الفيديو طويل صراحه، مبغيتش اني نطولو اكثر. سيرنا هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكون عجبتكم الحلقه، نتمنى نكون جاوبتكم على الاسئله ديالكم اللي بزاف كتدوركم في مخو. اللي مازال عنده شي سؤال معايا خليه لي في كومونتير غنجاوبو ان شاء الله. وحاجه واحده اخرى، شكرا لك بزاف، راه عرفت الفيديو كان طويل صراحه، مي حاولت انني باش نجمع اغلبيه ديال الاسئله اللي كيتعاودوا. شكرا لك بزاف حيت بقيتي كتفرج لهنا. الا كنتي مازال ما اشتركتيش معنا فخليك عليك انك دير سبسكرايب في القناه، ديرنا جيم للفيديو وبارطاجي مع صحابكم باش هما يستافدوا، باش تدعمونا اكثر، نزيدو يتزادونا لي زابوني ونكبروا اكثر، وان شاء الله نعاونوا بعضياتنا باش نوصلوا مجموعين. وبقى لي نقول لكم تهلاو في راسكم، الناس الباك الله يسهل عليكم، الناس ديال الجهوي يقراو مزيان، بقى لكم شنو نتوما وجدوا من دابا، الناس ديال الكلاس بريباراتوار حتى نتوما بقى لكم بزاف، الله يسهل الامور. هادشي اللي كاين، تهلاو في راسكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، باي.